السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اصحابي؟ في مامي كتير طلبت مني اصور الفيديو ده للاطفال اللي لسه بتتأسس، عشان ساعات ما بتبقاش عارفين الحرف، صوت الحرف في البيت. فانا هقول لكم دلوقتي اصوات الحروف مع كروت فلاش كارد. يلا. A ميكس ساوند أ B ميكس ساوند ب C ميكس ساوند ك D ميكس ساوند د E ميكس ساوند إيه F ميكس ساوند G ميكس ساوند ج G ميكس ساوند ج H ميكس ساوند ه H ميكس ساوند ه I ميكس ساوند إي I ميكس ساوند إي J ميكس ساوند ج J ميكس ساوند ج K ميكس ساوند ك K ميكس ساوند ك L ميكس ساوند L ميكس ساوند M ميكس ساوند M ميكس ساوند N ميكس ساوند ن O ميكس ساوند O ميكس ساوند O B ميكس ساوند B ميكس ساوند ب Q ميكس ساوند كوا Q ميكس ساوند كوا R ميكس ساوند R ميكس ساوند R ميكس ساوند ر S ميكس ساوند S ميكس ساوند T ميكس ساوند T ميكس ساوند U ميكس ساوند U ميكس ساوند V ميكس ساوند v W ميكس ساوند و W ميكس ساوند و X ميكس ساوند كس X ميكس ساوند كس Y ميكس ساوند يا Y ميكس ساوند يا Z ميكس ساوند Z ميكس ساوند وبكده خلصنا اصوات الحروف بالساوند لتر. ولازم طفلك وهو بيتأسس كتابة الحرف وهو لسه كابيتال يكون بيعرف صوت الحرف.